اعتقل ديلان تومسون، وكما يبدو فإنه ليس سعيدا جدا. إنه ليس سعيدا بك أو بنا. ففي فيديو اليوتيوب هذا يظهر ديلان مبتهجا مع شريكه الذي سمى ما قاما به بالنشاط الليلي. وقالت الشرطة أن ديلان ودوريان ووكر سرقا $5000 وجهاز آيباد من سيارة يملكها راندي شيفر. وبعد أن اعتقد أن ماله اختفى، تلقى شيفر مفاجأة بعد أسبوع من أبل. تساءلت من قد يكونا في البداية، ثم أدركت من هما، فقد كانا يمسكان بمالي بأفواههما. وقال شيفر أن صور السيلفي هذه ظهرت في حسابه على آي كلاود بعد أن استخدم السارقان جهاز الآيباد الخاص به للاحتفال في برجر كينج. ليسا ذكيان جدا. صور السيلفي كشفت أمرهما، ما سهل العملية على المحققين، لكن العثور عليهما كان صعبا لأنهما لا يملكان منزلا ثابتا يعيشان فيه بحسب ما قال المحقق.